السلام عليكم، معاكم اخوكم عمر، حياكم الله. اليوم في فيديو جديد. في هذا الفيديو شباب راح نلعب سلسلة مصمم مبدع، واليوم عندنا مصمم رهيب اسطوري جميل. راح العب مراحله. طبعا قبل ما ابدا يا شباب لا تنسون الاشتراك في القناة، ضغط زر لايك، نشر هذا الفيديو، استعدوا لهذه الرحلة الجميلة، اربطوا حزام الامان، خلونا نبدا. طيب شباب اليوم راح نلعب مراحل يزيد الطحيني، مصمم مبدع صراحة. في بعض المراحل اللي انا ما لعبتها فراح العبها الحين. طبعا هذه المرحلة لعبها 76 شخص، عدد اللي خلصوها 16 شخص، والمحاولات تعدت 1454. نقول بسم الله وعلى بركة الله. okay اطلع فوق، ما في شيء هنا، ما في شيء هنا ولا هنا. okay حلو جميل. اوه تجميع مفاتيح. طيب خلوني ابدا من هنا، بسم الله وعلى بركة الله. هنا checkpoint يا الطيب، هنا ما في شيء، خليك من ال checkpoint. هذه بدايتها، هذه بدايتها، حرام عليك. طيب انا ببدا من هنا، من سلسلة المدافع. يا ساتر وش اللي حاصل؟ ياهو وش هذا الهبالة ذي؟ يلا يلا عوافي عوافي. خلوني ابدا فيها نفسها سلسلة المدافع، بخلصها بدري ثم احصد ال checkpoint. okay انا لازم اروح اخذ المفتاح ثم ارجع هنا. okay تمام. ياهو كم من واحد انتم؟ حلوين خلصتها، يا سلام. okay خليني اخش هنا اخذ ال checkpoint. كويس. طيب ابى ابدا بهذه، اكمل يعني بهذه. يلا يا الله. طيب عوافي ما في مشكلة. طب اقدر اخذ checkpoint مرة ثانية؟ لا والله يقول لك لا تفلها يا الطيب. اخذت checkpoint اكثر من اللازم. لا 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 لا. طيب خلينا يخش هنا. ايش فيه هنا بعد يا زيزو؟ حسبي الله على ابليسك. هنا اللي من جد يا شيخ بحفر فيها صح. انا المفروض ما اخذ ال checkpoint الا اذا وصلت بعيد، لكن اللقافة. اخي ليه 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 يا اخي، ليه ليه مستعجل؟ طيب شباب انا قررت اني اعيدها من البداية عشان شو اسمه، عشان اذا وصلت بعيد اخذ ال checkpoint. يا سلام عليك بطل. اهداء والله يا ما تموت. يلا ان شاء الله، ان شاء الله الفوز. اما checkpoint يعني تونا باقي. يا يزيد حرام عليك. يلا يلا مو مشكلة. okay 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 يلا شباب. اقسم بالله يا عيال، يا عيال انتم شفتوا اللي شفته؟ شفت لنا ايش يا اخي؟ اقسم بالله كذب. ايوه يا عيني عليك. السالفة ايوه هات. الحين بتواجه عيال مع باوزر. كانك ما تبي تواجه انا اجيك. يا ساتر يا ساتر، معها هوات بعد. طيب okay، اتوقع الثاني بعد لابد منه. اما عاد يكون هذا التعب يا عيال واخر شيء بدون فائدة. okay okay okay، نقول عاد خلصناها. حبيبي يا زيزو الله يسعدك على هذه المرحلة، تستاهل عليها نجمة. طيب شباب، هذه المرحلة الثانية لعبها 37 شخص، عدد اللي خلصوها 16 والمحاولات 318. نقول بسم الله ونبدأ. ما فيها تجميع. اوه اهدى اهدى اهدى. ايوه يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر، ايش هذا ايش هذا ايش هذا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. يا الله يا الله يا الله، يا عيني يا عيني يا عيني يا الله. يهو والله يا عيال كذا بالصدفة مشت معاي. wow wow wow. okay طيب. لا لازم اتسابق مع الذا، مع الوقت، اسبق هذا لازم. okay فهمت. الحق الحق الحق. يا سلام عليك يا وحش انت. okay طيب. طيب تمام. وبعدين هذا سهلة يا رجال. طيب طيب ايش فيه؟ ايش عندي ايش عندي؟ لا تقول لي هنا باب ب switch. يا ذا الليل بلشنا مع ذا. تعال هنا، تعال بابا. ايوه حبيبي انت، جلدك على وجهك. تمام. هي ممتاز جدا. يلا ايش عندنا هنا بعد؟ وهو هو ما شاء الله تبارك الله، انحبست انا هنا. حسبي الله على ابليسك يا يزيد. اهدى. ايوه طيب كويس. Okay تمام. يا ساتر. طيب بعدين؟ اها فهمت. يا الله والله العظيم يا عيال من ذكائي الخارق. ايوه اهدى اهدى. وانا اقول يا عيال في شيء غلط. تعال تعال هنا، تعال تعال حبيبي تعال. يلا يلا باقي واحدة باقي واحدة باقي واحدة باقي واحدة. ايوه يا سلام عليك يا سلام عليك. Checkpoint. كويس. طيب ايش عندنا؟ يا حبيبي باوزر وهوهوات. خوفني عاد نيرانك هذه يا اهبل. والله هجدني يا عيال. لا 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 امزح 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 امزح. يا زفت انت وياه. طيب باوزر صار متكي معي فوق. يا اخي ما بدك تموت انت. خلاص يلا انقلع. يلا عاد يزيدني بالفوز. طب انا كذا يا اخي لازم اصغر. لازم انا اصغر صح ولا لا؟ لابد اني اصغر صح. طيب يلا ما في مشكلة، صغرنا من باوزر. يلا عاد هنا ودينا على الفوز. حلو المرحلة الله يعطيك العافية يزيد، تستاهل أحلى نجمة. طيب شباب هذه المرحلة لعبها 65 شخص، عدد اللي خلصوها 24، وعدد المحاولات 1678. أتوقع أنها تجميع مفاتيح. يلا ما في مشكلة نلعبها ونجربها، ما عندنا أي مانع. طيب هنا لحظة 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 لحظة، هنا ايش فيه؟ هنا ما في شيء. طيب خش من هنا، هذا المفتاح. صحيح شباب تجميع مفاتيح. طيب نقول بسم الله، نبدأ مع أول باب. Okay ماريو السكران. لا يا أخي لازم الحين أرجع عشان آخذ يا أخي والله إني فاهي. طيب ما في مشكلة. طيب عندك هذا هنا أول شيء. أوه شباب هذا المعصبات. يلا شباب هنا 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 الدقة والتركيز، وأنا أفهم واحد بالدقة والتركيز. أوف أيوه صح عليك. حلو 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 جميل جميل. طيب جبنا أول مفتاح يا شباب. يا ساتر أنا ما بيذي يا أخوي. هنا شباب عندنا checkpoint. يا سلام عليك أسطورة أنت. طيب خلونا نخش هنا. ايش عندنا هنا؟ عندنا أبو حديدة، وعندنا الحين وضعية السكران. لا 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 يا شيخ لا. ايوه يا عيني والله انك فنان. انت اسطورة. وهذا يا حبيبي checkpoint. Checkpoint لا تردهم. طيب خلصنا اول pipe واول باب، خلونا الحين نشوف ال pipe الثاني. غلطتي ادري بصراحة. اسوي reset، خلوني اسوي reset، خلونا نسوي reset يلا. يا شيخ انت هيون. لا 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 يا حبيبي لا. شفتوا كيف الغباء؟ والله كان يمديني، كان يمديني، لكن غباء. ايوه يا شيخ ايوه. نتجه يا شباب الى الباب، هذا الباب نشوف ايش عندنا. طب اسمع، انا عندي حل. استنى يا ولد لين تخلص هذه حق السكرة، ومن ثم امورك تمام. والله ماريو عيال دايخ. يا عيني يا عيني يا عيني يا اخي، اقسم بالله انك ابداع. ايوه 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 يا شيخ، انت وحش، انت ابو المبدعين يا رجل. باقي 4 يا عيال مفاتيح. خلصت ال4، باقي 4. حلو. طبعا 1 2 3 4. طيب خلونا نخش هنا. 5 6 7. Okay. هنا وش عندي؟ ياهو يا جماعة. يا لا يا شيخ، ايش الهبالة هذه؟ والله يا عيال تجيب الدوخان، تخليك تدوخ. يو يو شفتوا كيف يا عيال؟ الله عليك الشطفة. غدرني يا اخي المدفع. اهدى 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 اهدى. يا سلام عليك، يا سلام، ممتاز. اهدى. طيب باقي لي 3 مفاتيح. هنا واحد. ايوه ايوه. يا سلام. طيب خلصنا من باوزر. ايوه كويس كويس كويس، هذه سهلة الجزئية. عيني عليك. نخش ال pipe. يا ساتر وش السرعة هذه؟ لا هذه بالي أسرع فيها. Okay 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 تمام. لوهلة كذا يا عيال والله بلعت ام العافية. Okay شباب هذا اخر pipe. ايوه لا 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 لا. Okay يا سلام. طيب طيب. لا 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 لا، اهدى اهدى. ايوه كله يا حبيبي، اقسم بالله انك وحش. برافو برافو. يلا عاد الحين ارجع، ارجع هنا وافتح المفتاح وفوز. واه خذ يوشي يا حبيبي، خذ يوشي، تعال يوشي. يا سلام، والله مرحلة حلوة يا يزيد، الله يعطيك العافية، تسلم على المرحلة وتستاهل نجمة طبعا. طيب شباب، هذه المرحلة ليزيد، 32 شخص عدد اللي لعبوها، واللي خلصوها 3، والمحاولات 707. فخلونا نبدأ، الله يستر. عدد اللي خلصوها قليل، يعني ما في كثيرين اللي خلصوها. على العموم أنا ببدأ. ايوه وش في هنا؟ اوه في ابواب، عندنا 5 مفاتيح. طيب خليني اخش مع هذا الباب. يا ساتر، wow، okay فهمت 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 الفكرة. اهم شيء تكون فيها checkpoint، هذا اهم شيء. سلام عليك يا حبيبي. طيب يا إلهي، ولد باوزر الحين وش السوات معه ذا؟ لا okay فهمت، لازم هو يطلق وأنا أستفيد من الطلقة هذه. يا سلام، اهدى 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 يا عيال. النيران النيران من وين تجي؟ النيران اهداء. ايوه اهدى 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 اهدى. ايوه سلام عليك. طيب بعدين وين اروح؟ لا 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 لا، اهدى اهدى يا ولدي، اهدى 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 اهدى. لا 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 لا، حرام علي والله، حرام، اقسم بالله حرام. okay تمام. طب خلنا السيارة. اهدى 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 يا الهي، السحرة. شفتوا الغباء؟ شفتوا الغباء كيف؟ يا الله يا الله يا الله. طيب حلوين، يا سلام عليك. okay يا رب يا رب checkpoint. حلو checkpoint، سعد لي حياتك يا شيخ. okay okay، انا ممكن اخلص واحدة من العالم هذا. اي طيب خليني اخلص هذه اللي هنا بما اني حصلت checkpoint. يا ساتر، ابو فم يا عيال والله ما يمزح. ايوه يا اخي ايش الغباء هذا؟ هدي. ايوه اخيرا. اهدى اهدى يا ولد ابو فم، هذا ما يموت. طيب يا ساتر يا الله يا ويله، وش ذا؟ هدي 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 هدي، اهداء يا ولد ابو فم، ابو فم اهداء. واه عذاب. ما ابيها يا اخوي ال one up. طيب okay، خش مع الباب. okay فهمت هذه الخطة. شوف كيف يا عيال. والله غباء. okay طيب. لا يا شيخ، ايش ال troll ذا الغبي ذا؟ ايوه حلو يا شباب، فلت يا عيال، معاي فطر. ولا فايدة ولا استفدت شيء. وبدون فايدة، حرام والله العظيم. ايوه ايوه، يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا عيال. لا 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 انتبه يا اخي، ايش غباء. الحمد لله، خلوني الحق. الحمد لله. باقي شباب اخر مفتاح. okay طيب، اخر مفتاح هنا. حلوين، يلا بسم الله. ايش عندنا هنا؟ اوه عندنا المدافع. ياه والله يا عيال ما انتبهت للي فوق، والله يا شباب اني ما انتبهت للي فوق. يلا يلا مو مشكلة، باقي اخر مفتاح ان شاء الله ونجيب الفوز. اهدى اهدى. طيب اهدى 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 اهدى. طيب وغيره. اوه wow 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 wow، حلوين جميل. لا حرام والله يا عيال اني ضيعت. يا اخي انا ابغى الفطر اللي هنا، لو قدرت احصل الفطر اللي هنا بحركة كان اموري تمام. ايوه yes حلو. الحين لازم عاد احافظ على الفطر صح، لو قدرت احافظ يا عيال على الفطر زي الناس اموري بتمشي تمام. هدي يا اخي، لعن ابو القهر. ايوه yes، هنا يا اخي لازم ينصب عندي التركيز صح. لا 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 لا، اهدى اهدى اهدى. okay اهدى. يا سلام يا سلام عليك، اهدى. okay هات. ايوه كويس. يلا شباب ان شاء الله بس تزبط الخطة معي. يا سلام عليك، كويس بطل، ضبطت يا عيال الخطة. عادي خليه يدمجني كويس. الحين انا امشي على مهل وعلى راحتي. يا ساتر وش فيه هنا؟ وش فيه؟ بوس. لا تقولها. ايوه واه والله يا عيال كذا على عماها. طيب خلينا نخش هنا، ما ادري هنا الفوز ولا لا. Yes. الله يعطيك العافية يزيد، تسلم على المرحلة وتستاهل نجمه، مع انه والله عذبتني كثير بس خلصناها. okay شباب، هذه المرحلة برضو من تصميم اخونا وحبيبنا يزيد، لعبها 19 شخص خلصوها 5. طبعا عدد المحاولات 144، فنقول بسم الله وعلى بركة الله. okay برضو تجميع مفاتيح. طيب okay، هذا واضح اني اخذ البطة العجيبة، اعطيها يا ولد ذي المهارة. يا ساتر وش العلم هنا؟ لا يا اخوي ما ينفع كذا. okay طيب بعدين والله ما فهمتها يا عيال، هذه كأنها الغاز صح ولا لا؟ طيب مو مشكلة. طيب الحين يا حبيبي كيف الخطة؟ يا عيال والله ماني فاهم كيف. دقيقة okay. اوهو حلو حلو حلو، فهمت. طيب بعدين لا تقول لي هذا لازم البسها عشان اكسر، الا شكلي واضح اني البسها الا. okay حلو، هذه فهمتها تمام. يا سلام عليك. وبكذا يا حبيبي انت خلصت امورك، اطلع هنا وخش حبيبي انت، والله كفو. checkpoint يا حبيبي، الحين checkpoint الثاني ونروح ال pipe رقم 2. يلا روح هذا ال pipe. ممتاز، عندنا يا شباب هذا ال pipe فيه P switch. okay خليني اخش هنا. هنا ايش بيعطيني؟ ما اعطاني شيء. كيف الحل؟ اتوقع اني احطه هنا صح ولا لا؟ طيب حطيته هنا. لا يا شيخ. يا سلام عليك. طيب وبعدين كيف؟ بعدين تيجي هنا تاخذ بس هذه كيف اسوي معها هذه؟ يا الله والله صعبة. هنا موت. طب خلينا نشوف تحت ايش عند ابو حديدة. okay ابو حديدة يا عيال. طيب برضو انا لازمتني هذه البطة العجيبة، لازم اشوف لي حل معاها. طيب هنا ما ادري هو صحيح ولا كذب، خليني اجرب حظي. حظك موت يا حبيبي، والله ممكن تصدف معي، ليش لا؟ ايوه شفتوا كيف يا عيال؟ هل بإمكاني اني احجر البطة العجيبة ولا لا؟ ايوه. لا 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 لا، يا غبائي يا غبائي، والله العظيم اني تنحت. بس فهمت الحيلة. قعدت افكر واخطط، اقول يا اخي فيها جلتش، فيها شيء، فعرفت كيف الخطة. حط هذا هنا يا اخي، قلنا حط هذا هنا تمام. اخي قلنا حط هذا هنا زين. ماريو ماريو ايش فيك يا اخوي تنحت؟ okay تمام. ايوه هذا الصح، هذا الصح. ارميها انا البطة العجيبة يعني ما ادفها. ايه ارمي ال P switch تمام على الجهة هذيك ويسوي لي طريق. عفوا يضرب لي شيء تحت هنا. ايوه شوف الحين خلي بس البطة العجيبة تنقلع. لا إله إلا الله. يا الله تورطتنا. الحين تعيد يا حبيبي من أول. okay حلوين، الحين ضربناهم يا عيال. الحين ننزل بسلام يا حبيبي. أنا ايش سويت؟ اها فهمت. طبعا شباب فهمت كيف الخطة. قبل ما اضرب قبل ما اسوي هذه المهارة، اول حاجة اسويها انزل عند هذا تحت ابو حديدة وخليه يفعل لي ال P-Switch، تمام؟ ثم اجي هنا، يا سلام عليك، وانحاش وخش مع الباب سريع. يا عيني عليك، مخ يا حبيبي، تكتيك وذكاء. باقي شباب المفتاح الاخير، ان شاء الله الحين نجيبه ونفوز. يلا نشوف ايش عندنا هنا. هنا يا طويل العمر يقول لك ايوه. طيب خذنا ال P-Switch الاول، وش راح نستفيد؟ طب انا وش راح استفيد من ال P-Switch الاول؟ لا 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 يا هو. اخوي فيه بلا، فيه شيء اسويه. okay عيال في شيء شفتوه يا عيال، في شلمت في البداية لازم الحق عليه ممكن بسرعة. طيب كيف اجيبه ذا؟ معقولة؟ معقولة عيال اضرب واحد من ال P-Switch اوقف هذا؟ خليني اتأكد. اها فهمت يا عيال. الا فهمت الحين يا عيال الخطة. شوف كيف، شوف كيف عزيزي المشاهد، انظر كيف الذكاء الخارق. شوف كيف، ايوه عيني عليك يا شيخ. شيل هذا وركب بولودية. طيب بعدين جيب هذا هنا. حط الباو هنا، جيب هذا معاك. طيب بعدين كيف الخطة؟ الخطة ارمي هذا هنا. طيب بعدين ايوه يا حبيبي، والله العظيم مخ يا حبيبي، شغل مخك. لا مت. طيب ما في مشكلة، هذا بخليها الأخير بما إني اكتشفتها، فببدأ بهذيك الجزئيات وبرجع لهذه بخليها آخر واحدة. ومن ثم انطلق. تجي هنا يا حبيبي وتاخذ الفوز. سلام سلام. تمام حلوين. حلو المرحلة، لازم تشغل مخك يا حبيبي عشان تفوز. الله يعطيك العافية يزيد، تستاهل عليها أحلى نجمة. طيب شباب، هذه المرحلة لعبها 31 شخص، اللي خلصوها 9، وعدد المحاولات 411. خلونا نجرب نشوف. خش هنا checkpoint فوق، اتوقع تجميع مفاتيح بعد. يلا نقول بسم الله. لا اله الا الله. okay يا سلام يا سلام، خليك في هذا المكان. اوه يا ساتر يا ساتر يا ساتر. يا حبيبي يا حبيبي ايش هذا؟ يا ساتر يا ساتر يا ساتر. اهدى اهدى يا اخي، حرام عليك حرام عليك. هذا مكان، يلا خلينا نخش من هنا بالبداية. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، وش قاعد يصير؟ اهدى اهدى. ياهو ياهو ياهو، ايوه حلو حلو جميل جميل. خلاص يلا يلا خلاص يا اخوي، اعطيني المكان هذا بفوز خلاص. يا ساتر يا ساتر، الله الغثيث هذا يا عيال، والله يا عيال هذا الغثيث. ان شاء الله ان افتكينا منه. okay باب باب باب، انا والله ما ادري يا عيال تهورت ولا لا. لا كويس تمام حلو، خلصنا اول مفتاح ممتاز. نروح المكان الثاني، يلا هذا المكان الثاني قبل شوي مت فيه انا. يا ساتر هذا عرفت يطلق عليها هواوات. اوه ايوه كويس ممتاز ممتاز. الله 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 الله، يا سلام يا سلام يا سلام. حلو حلو جميل جميل. حلو حلو جميل جميل ممتاز ممتاز. يلا المفتاح المفتاح، اعطيني المفتاح رقم 2. كويس يا ساتر. يلا يلا نروح مكان رقم 3 اللي هو آخر شيء. الله يستر. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر، أنا والله يا عيال ما أدري إيش أسوي. يا الله حلو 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 جميل جميل جميل. بعد ما خلصنا. يا ساتر يا ساتر، مشكلة يعني هنا في موت. انتبه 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 انتبه. حلو حلو كويس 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 كويس. ما خلصنا. يلعن الشيطان. يا ساتر ريشة ريشة ريشة، انقذتني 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 يا عيال ريشة. يا خلصت، yes خلصت كويس. وين الباب وين الباب وين الباب؟ باب الفوز. okay تمام كويس. اوه يا سلام حلو خلصناها. الله يعطيك العافية يزيد، احلى نجمه يا وحش. وبكذا شباب نكون وصلنا الى نهاية هذا الفيديو، اتمنى تكونوا استمتعتوا. طبعا شباب ما ابي اطول في نهاية الفيديو، احب اقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، وسلام.